أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جيم سبرجة، زا ألف مد سبر سا، همسة دو سبر أن، جزاء، همزة لام سبر ال، ميم سبر ما، لام مد كري سبر لا، همزة سير إي، الملائي، كاف سبر ك، تابش تو، الملائكة، همسة نون سير إن، نون ألف مد سبرنا، إنا، همسة عين سبر أر، قايا سبر قاي، نون ألف سبرنا، إنا أعطينا، همزة سير إي، لام يا سبر لاي، نون ألف مد سبرنا، إلينا، همزة سير إي، يا ألف سبر يا، با سبر ب، ها ميم بيش هم، إيابهم، خايا سبر خي، را يا دو سبر رين، يا سبر يا، خيرا يا، را سبر را، هام قلت بيش هو، خيرا يره، شين را سبر شر، را يا دو سبر رين، يا سبر يا، شر رين، را سبر را، هام قلت بيش هو، شر يره، ميم ياسر مي، قاف ألف سبر قا، تا يا دو سبر تن، يا واو سبر يو، ميقاتا يو، ميم سبر ما، ميقاتا يوم، فا سبر فا، ميم يا سبر من، يا عين سبر يع، فمن يع، ميم لام سبر مل، فمن يعمل، يا واو سبر يو، ميم سبر ما، همسة سير إي، يومئي، ذال يا دو سير ذي، يا صاد سبر يص، يومئذ يص، دال بيش دو، را نون بيش رن، نون ألف سبرنا، يومئذ يصدرنا، سين بيش سو، يومئذ يصدر الناس، ميم را سير مر، را با سبر رب با سير بي، كاف سبر كا، مر ربك، را سبر را، سين واو بيش سو،
لام ميم دو بيش لوم ميم سير مي. رسول مي. نون لام سبر نل لام كري سبر لا ها سير هي. رسول من الله. صاد بيش صو. حا بيش حو. فا ميم دو سبر فم ميم بيش مو. صحفا مو. طه سبر طه ها سبر ها. صحفا مطهرة. را سبر را. تا دو سبر تن. صحفا مطهرة.